سلام الزينات، وش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه كي نقول لكم البنات سهلة وبنينه هايلة، وش نقول لكم، ودانا يعني حتى الرخصة رخيصة. اجنحة الدجاج crispy. اذا حبيباتي، قناتي قناة جديدة، اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس ليصلكم كل جديد، وما تنسونيش حبيباتي من like، وكذلك اكتبوا لي في commentaire نعجبكم الفيديو، لا عندكم اقتراح ولا انتقاد، اهلا وسهلا بكم. اذا حبيباتي نبداو على بركة الله بالمقادير وطريقه التحضير. حبيباتي لهنا جبت اجنحة الدجاج عفوا صاي رحت فيها. اذا نجيبوا اجنحة الدجاج البنات، نحيو لهم هذاك الماضي، هذاك الجناح الماضي اللي فيهم، ما عندنا ما نديرو به، راهو غير عظم، نحيوه. نشوطوا الدجاج تاعنا، نحيو منه الريش هذاك ونقيوه مليح، نغسلوهم سوا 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 البنات في الخل، ونخليوهم مده في الخل، ومن بعد نحيوهم من الخل ونزيدوا نشلوهم ونبداو نديروا له التوابل. البنات كما راكم تلاحظوا راني حطيت الملح، حطيت الفلفل عكري احمر، فلفل اكحل، وال تابلو كروية، وحطيت فلفل حار مرحي، وحطوا توابل الدجاج تاعنا البنات. لهنا ضفت زنجبيل، يعني والله واش راح نقول لكم، التوابل انا يا الحق حق تاع ربي نحب نحط، يعني باينين الدجاج واش نحطوا له، باين المرقه البيضاء واش نحطوا لها توابل، باين المرقه الحمراء واش نحطوا لها توابل، يعني كيما تحبوا انتم. حطيت الكركم ونحطوا شوية توم بودر البنات لهنا، ونعصروا عصره تاع قارص، ونحطوا زوز مغارف تاع زيت، زيت زيتونه من احسن، انا ديما ندير بالزيت زيتونه. نديروا لهنا وبعد نبداو. وحطيت في بلاصة القارص، ما عنديش القارص، حطيت الخل البنات، ما حطيتش القارص. اذا نخلطوا كلش مع بعضها، شوفوا كيف تجي البنات، تجي الحق تاع ربي هايلة. مارينيوهم ومن بعد نروحوا نحطوهم في الفيجيدان، نغطيو عليهم ونحطوهم في ال frigidaire au moins ساعتين البنات. اذا البنات لهنا ونحضروا الوحدة تاعنا اللي رايحين نقعوا الجوانح الدجاج هذيكم فيها. لهنا حطيت كمية تاع فرينه، حطيت ملح، حطيت الكركم، يعني التوابل اللي حطيناهم في الدجاج نروحوا نحطوهم في الفرينة هذه، نتبلوها باه تجينا شوية الفرينة هذه بنينه، ما تجيش صامته ماسطه كيما نقولوا حنا في عناب. ونخلطوا البنات، انا حطيت غير الكركم برك، ما حبيتش نزيد نحط توابل. اذا نخلطوا مليح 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 باه ما تجيناش الفرينة ماسطه، صامته. حطيت الملح، نخلطوها البنات، ومن بعد نزيد نروحو نديرو الخلطة الاخرى. نروحو نجيبو زوز عظمات ونديرو سنة تاع توم ولا زوز سنة تاع توم، نزيدو حتى هما نحطو لهم شوية ملح، شوية تاع حليب، ونخلطو. ونخليوهم على جهة البنات. ومن بعد نحضروا كلش، يعني الحوايج الكل اللي رانا نسحقوهم نجبدوهم ونحطوهم قدامنا. جبدنا الجوانح تاع الدجاج، جبدت الفرينة هذيك اللي درت لها الكركم والملح، وكذلك يعني العظام باه نغطسوا الاجنحة تاع الدجاج في العظام. البنات لهنا تليفوني ساعات يصور les couleurs ملاح، ساعات يصور les couleurs مش ملاح، والله ما نكذب عليكم. المهم يعني والله جاو تشوفوا الاجنحة جاو احمر يهبلوا، يعني كون تشوفوا هكا كون نلقى كيفاه هكا نعطيكم la couleur تاعها كيفاه تجي وكيفاه. تجي كي نقول لكم العين توكل قبل الفم. لهنا نهزوا الجناح تاع الدجاج ونبداو نغطسوا في الفرينة، نزيدو نغطسوا في العظام هذاك، ونزيدو نغطسوا في الفرينة البنات. وماذا بكم بيديكم تحبكوا هك الجناح تاع الدجاج باه الفرينة هذيك ما تتنحاش. لهنا تانا كيف كيف نروحوا نغطسوا الاجنحة في la marinade تاعها هكا مليح، ومن بعد نروحوا نديروا في الفرينة نفس الطريقة اللي درناها الاولى، نزيدو نغطسو في العظام، ومن بعد من العظام نزيدو نغطسو في الفرينة ونرصو مليح بيدينا هكا. دوك تشوفوا يعني الطريقة في الفيديو. شوفوا كيفاه البنات، هكا رصوا مليح الفرينة حتى نكملوا كامل الكمية البنات. البنات ما تنسوش الوالد تاعي بالرحمة والمغفرة، ربي يرحم جميع الاباء والامهات، وان شاء الله اللي عنده والديهم مرض ربي يشفيهم ان شاء الله. واش حنقول لكم، حريقة الوالدين وحدها، ربي اللي مازال باباه حي ربي يحفظه له ان شاء الله ويخليه تاج فوق راسه. بقات لي ميمتي ربي يشفاها ان شاء الله، وربي يشفي كل ام وكل اب ان شاء الله، ربي يشفيهم وربي يحفظهم ويخليهم تاج فوق ريساننا. اذا حبيباتي رحت سييت الزيت est-ce que سخن ولا لا، حطيت له شوية تاع فرينه لقيته يبقبق، بديت نحط في الاجنحة تاعي. ديروا النار متوسطه البنات باه يطيب لكم الجناح. اذا لهنا قاعدين نقليو فيهم، والله البنات تجي حمرة هايلة. شوفي لهنا التليفون ما حبش يصور لي مع الضوء تاع الكوزينة قوي، ما نكذبش عليكم ما لقيتش كيفاه، ساعة نطفي ساعة نشعل، ما عرفتش كيفاه نوصلها لكم. لهنا البنات درت الروز بالكركم، جا هايل، يعني درتو غير في الزبدة ومن بعد صبيت عليه الماء. مرة جاية ن partager معكم كيفاه نخدموه. لهنا الاجنحة تاع الدجاج تاعي جاو هايلين. ديروا الصوص مثلا صوص حمراء ولا ديروا الكيتشوب كيما تحبوا نتوما، يعني به ترافقوا ال crispy تاع الاجنحة. ما بقى لي الا نقول لكم في امان الله وحفظه.